عليكم، مرحبا بكم في كوكوتيك في القراءة ديال أهم العروض اللي كتخص الثلاجة في مرجان. في البداية عندنا الثلاجة هادي ديال 240 لتر، كتجينا في ال gris ديال شركة سيرا، la référence DP 30، الثمن ديالها 3000 درهم. عندنا هادي en exclusivité في مرجان من شركة ويربول، كتجينا ب 314 لتر، A plus في la consommation، كتجينا no frost، يعني ما كديرش الصقيع. الحاجة المزيانة هي من l'inox والثمن ديالها 5900 درهم. كاين هاد ال combiné ديال ويربول من نوع statique، يعني تبريد عادي، كيجينا ب 262 لتر، A plus في la consommation، كيجي حتى هو كيجينا من l'inox والثمن ديالو 4300 درهم. كندوزو لهاد les combinés هادو، عندنا الاول ديال LG، كيجينا ب 373 لتر، A3 A2 plus في la consommation، اقتصادي بزاف، فيها الموتور اللي هو انفرتر، اللي فيه 10 سنين ديال garantie. Bien sûr la consommation كتكون طايحة بزاف مقارنة مع الثلاجات من نوع statique. Alors no frost حتى هو بطبيعة الحال ومن l'inox. يعني صراحة هاد ال combiné هذا من النوع الممتاز، 5000 بالنسبة للثمن، 5800 درهم. كاين هاد ال combiné ديال ارتور مارتان، كيجينا ب 324 لتر، A2 plus في la consommation، وتا هو من l'inox والثمن ديالو 6500 درهم. عندنا هنايا ال combiné ديال سامسونج، la capacité ديالو 340 لتر، A2 plus la consommation، no frost، وكيجينا في ال noir، bien sûr ماشي inox في هاد الحالة هادي، الثمن ديالو 7000 درهم. في الحقيقة هذا خصو يكون من l'inox باش تكون compatibilité ما بين الثمن وما بين يعني المواصفات ديال الثلاجة. عندنا هاد ال combiné هذا ديال كاندي، la capacité ديالو 355 لتر، A2 plus la consommation، no frost، و bien sûr من l'inox تا هو، حاجة مزيانة، والثمن ديالو 5700 درهم. كاين هاد ال pack هذا ديال السيارة اللي فيه ثلاجة ديال 460 لتر، A plus la consommation و no frost، مكديرش الصقيع، وكتجينا في ال gris وماشي inox. نفس الحاجة بالنسبة la machine à laver، 7 كيلو، كتوصل الدورة ديال الطومبو حتى 1000 tours par minute، A3 plus la consommation، كتجي حتى هي في ال gris. عندنا هاد ال plaque de cuisson اللي كتجيب لنا 4 feux، حتى هي من l'inox. وفي الأخير عندنا واحد التلفازة ديال 43 pouces من نوع smart. هاد ال pack en exclusivité في مرجان والثمن ديالو 9900 درهم. كاينه هاد ال cuisinière ديال ارتور مارتان اللي كتجينا 60 على 60 سنتيمتر، كلها من l'inox، كتجينا الفوق ب 4 feux والفران ديالها كيجي لتحت ب l'allumage automatique، الثمن ديالها 3600 درهم. عندنا هاد ال pack ديال ويربول حصري مرجان، الثمن ديالو 9000 درهم، كيجينا فيه واحد ال combiné ديال 370 لتر، A plus la consommation، no frost، وكيجينا في اللون ال gris ماشي inox. بالنسبة la machine à laver كتجينا ب 8 كيلو، لي الدورة ديال المحرك تيوصلو حتى 1200 tours par minute، وكيجينا حتى هو في ال gris. كاين هاد ال pack جديد هذا اللي هو حصري في مرجان، كيجينا فيه ال combiné ب 330 لتر، no frost ومن l'inox bien sûr من شركة هاير. كتجينا فيه la machine à laver ديال النوع الكبير ديال 9 كيلو، les tours تيوصلو حتى 1400 tours par minute ومن l'inox. هادي avantage مزيانه بجوج، لا ال combiné ولا la machine à laver من l'inox. واخيرا عندنا smart TV ديال هاير من النوع الممتاز، 43 pouces، الثمن ديال l'ensemble 14000 درهم. نتمنى ان القراءة تنال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قراءة جديدة ان شاء الله.